صحيتو يا الخاوة. واش راكم ça va شوية لاباس؟ مش تشوفون مش تطلعون تصبرين تصبرين أو لن تصبرين؟ تصبرين الله غير تصبرين الله غير صعب ça va يا الخاوة لاباس؟ مشتخشخين مستطلعين مستبنجين بريزيل تروحوا للبريزيل ما تستحوش والله ما تستحوا. انا نقول لكم حاجة والله يا جزائريين والله ما تستحوا parce que قولي لهم صحيتو يا خاوة قوليش حبة رقتي رقتي قالنا راهي كيما كا بو قراف حبش تسكت حبش تسكت الكلاب كاع هادو اللي تعرفهم كامل خضر بال drapeau تاع الجزائر تقول لهم برازيل برازيل تزوخ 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 يا وانتوما دوك ما تستحوش ديروا شوية ليه ها والله العظيم غير c'est grave ce que vous faites. تروحوا تلعبوا la Coupe du monde وتزهاو وتروحوا la plage تاع كوباكابانا وتروحوا تشوفوا في les maillots de bain ماشي تشوفوا اللي رافدين اللي لابسين les maillots de bain ايه alors الناس راهي تموت الناس راهي تموت في مصر الناس راهي تموت في تونس الناس راهي تموت في ليبيا الناس راهي تموت في سوريا الناس راهي تموت partout راهي تموت في la Grèce راهي تموت في الترك الناس راهي تموت في l'Irlande الناس راهي تموت هنا في فرنسا اللي يدير grève يدير اللي يدير émeute يدير. نتوما دركا كيفاش وراه الحل معكم نتوما. ما كاش الحل معكم ما تستحوش تروحوا تلعبوا la Coupe du monde ولي تقاتلوا ما بيناتكم تتكارهوا ما بيناتكم تروحوا تلعبوا la Coupe du monde عند هذاك المرسي يديه هكذا كافر. بصح لو كان السعودية وقطر ومصر والكويت والإمارات إيه كاع كون جات قادرين يروحوا يعني ما كانوا يروحوا ولا ما كانوش يروحوا ما كانوش يروحوا. شكيتش السعودية la dernière fois c'était en 82 وقيلا لعبوا contre la France la France ماركات but حبط l'émir لل terrain. شوفوا روحوا لليوتيوب وسيو فرانس 3 Arabie Saoudite 1 ماشي تاع بالون ما تاع والو هادوك. دخل ال terrain حبس الماتش قال ما يا ولاو وفاليزا تاع درهم باش يربح باش يروح يشري les matchs تما وصابها قارصه. واسيو اسبان 82 فرنسا شوفوا التبهديله هذيك يا ربك بال combinaison تاعو جا داخل هذاك الامير هذاك للسطاد حلولو royaume ما نقدروش royaume عند من تصرع عند من تصرع عند من تصرع يا ربكم هذا عفسه كيما هذه. شوفوا كيفاش شوفوا ال raisonnement امير هذا امير نقولوا l'arbitre غلط l'arbitre دار غلطه فضيحة الامير يدخل للصاد يقول له حبس الماتش. باش تشوفوا كيفاش يعني راعي بقى راعي يا ربك. Non non c'est بدو بدو ما كاش حضارة ما كان والو عندهم دراهم عندهم دراهم mais ما كاش le savoir-vivre ما عندهمش ما كاش. Donc نتوما الجزائريين راكم رايحين لكوباكابانا ما يشبه على بالكم كيفاش. على بالكم كيفاش يلبسوا لهيك، وعلى بالكم البنات تاعهم كيفاش. Alors حذاري حذاري، ديو معاكم les تقاشر، ديو معاكم تقاشر، ما تلعبوش بحياتكم يا ربكم والله. On sait jamais. Dans le doute, il vaut mieux تغلف تغلف. Ah oui, il faut لازم. و donc ديو معاكم les pommades anti-moustiques, anti-insectes وكامل، باش l'insecte mais غير يشم هذيك la pommade يروح. هذاكم y a beaucoup de maladies هكذا اللي حنايا ماشي متعودين عليهم. Le même moustique qui va piquer un Brésilien ما يصير والو، parce que هو immunisé، عايش في هذيك ال climat، هذاك ال climat tropical تاعهم هذاك. وحنا ماشي متعودين، حنا عندنا climat relativement يعني normal، ما كاش فيها taux d'humidité عالي mais تما c'est donc il faut faire attention. ما تلعبش بحياتك، روح زها، شوف الماتش، شوف les matchs، دير ديو معاكم درابك واللي تنتن اللي parce que tous les soirs y a des fêtes هكذا تحت من quartier، وقصروا ما بيناتكم، وكاع les touristes يجيو يشوفوكم ومنهم ليه، ومدوا نظرة جميلة للجزائر. N'empêche بلي ما تستحوش، parce que الناس راهي تموت في مصر، الناس راهي تموت، خوتكم قال لك خوتكم راهي تموت، انتم ما عادش تلبسوا شغل خوتكم. ها Algérien ما يستحيش. Normalement ما تروحوش la Coupe du monde par solidarité مع اللي ماشي قادرين يروحوا، اللي impossible ما عندوش الامكانيات الذهنية البدنية باش يروح، عنده الامكانيات المالية ولكن ما ينكشف tellement ما عندهم والو، ولاو يديروا شغل les Européens, les Américains، يشريو les Kényans في l'athlétisme، les Éthiopiens، ويجريو على les couleurs تاع قطر السعودية، وهذاك ما كاش هذاك ما كاش. تقولوا لي راك تواسين fixation عليهم، parce que يغيروا يموتوا منا، يغيروا ويموتوا منا والله العظيم ينخلعوا. C'est un constat، مانيش نهضر في الهواء هكذاك. ماذا بهم نتحطموا، يعني تحطيم. Ils n'arrivent pas à comprendre qu'on puisse s'investir autant pour sa nation, pour son pays اللي خلاوه لنا الشهداء واللي عطاوه لنا المجاهدين. Ils n'arrivent pas à comprendre ça parce que ما يعرفوش شنو la guerre، ما يعرفوش. C'est السعودي وشنو حياة، وشنو الحياة عنده. يبكي يجيب له ordinateur، يزيد يبكي شوية يجيب له avion privé، يزيد يبكي شوية يروح يشري له كاش كيلو. واش من المعيشة هذه؟ حنا تاعنا شوف يزيد entouré déjà لو كاين واحد 12 قبلو. Au moins حنا نستاهلو نعيشو. Voilà، ما حياتنا دائما chargée، دائما معمره، يعني ما عندناش طمور. Donc في la Coupe du monde هادي انا ماذا بيا نطيح مع البرازيل، البرازيل ولا الالمان ولا الاسبان ولا la Colombie، هادو تاع شاب واحدة منهم. كولومبي راهي troisième ولا quatrième classement mondial FIFA. ومن بعد deuxième chapeau ماذا بيا نطيحو مع la Hollande ولا مع الانجليز. Donc بريزيل par exemple، ومن بعد Angleterre ولا هولندا. وال quatrième chapeau ماذا بيا نطيحو مع les USA، مع les USA والله العظيم ماذا بيا نطيحو مع les USA encore une fois. l'Angleterre les USA encore une fois. Et cette fois-ci, c'est deux gains, deux matchs gagnés, puis le Brésil, le Ghana, Inch'Allah, نبداو معاه. Je ne sais pas si on peut, كان ولا نطيحو معاه ولا ال match d'ouverture c'est مع ال chapeau deux. البرازيل avec les tirages au sort ديال ال chapeau deux. Je ne sais pas. الاول اللي يخرج هذاك هو اللي certainement après البرازيل. Bon. Voilà donc مرة أخرى هنيئا إليك يا الشعب الجزائري، ولكن ما تستحوش ما تستحوش ما تستحوش. الناس راهم في الدم، الناس راهم في les tentes، كان عندهم ديار، كان عندهم خدمة، كان عندهم طوموبيل، كان عندهم عائلة، كان عندهم، دوك راهم في les tentes. باش يشرب الماء تاع ال citerne تجيبوا له كل، sinon يضيع، الماكلة يجيبوا له sinon يضيع. Alors كان في الصيف يروح voyager، عنده أسرة، عنده كل شيء، دوك ما عنده والو، دوك عنده la tente. وبالك بالك تجي قنبلة دايرة انفجار هكذا يموت، يموت يموت dans ces conditions يموت. Mais انت ياك رايح la Coupe du monde، هذا هذه اللي تطلع لي les crises des nerfs، تخلخلني. رغم داروا لك جابوا لك الارهاب، وزيدوا داروا لك عين اميناس، يا باك عين اميناس. عشيت انت يا جزائري تمد à travers ton armée درس العالم في اسره في هذا الميدان هذا. او درك كاع les pays africains، les pays تاع tiers-monde، كاع راهم يديروا اتفاقيات مع l'armée باش يجيو يقراو les officiers تاعهم عندنا. وعبالكم combien ça coûte باش يجيو الشرشال والعباس يجيو يقراو، نقريوهم حنا، نقريوهم، donc ça fait rentrer l'argent bien sûr، نقريوهم. Voilà donc مبروك عليكم، مبروك عليكم، تستاهلوا والله يا جزائريين، غير تستاهلوا، حق الله تعالى غير تستاهلوا. même ولا تخسروا les trois matchs غير تستاهلوا تروحوا la Coupe du monde. هاي تستاهلوا، تستاهل يا beau gosse وتستاهلي يا الشويبه والشه في العيون والشه في الحسادين. هكذا كحلوا لقلبك، يكحلوا لقلبك، تكون normal عليها، تكون normal، ما عندكش tu es algérien، خلاص voilà صافي لا tu es algérien. هما استبلع قيلو استبلع استبلع، رغم كل هذا وهذا كله استعد. تحيا الجزائر للأبد والخلود لشهدائنا الأبرار. بناس كلمة أخيرة إليك، بناس كلمة أخيرة إليك. استراح هي هضري هضري استبلاد تام.